السلام عليكم. غير باش نعطيكم شوية ديال المستجدات ديال شنو وقع اليوم، حيت شنو وقع اليوم ماشي طبيعي، ماشي طبيعي. انا شخصيا ما تسنيتوش. كنت كنقول مبادرة غيشاركوا فيها شوية د الناس، تشاركوا فيها مئات ديال الناس. بغيت نقول لكم الحمد لله، جمعية البركة اللي كنبغي نشكرهم بزاف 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 على الخدمة ديالهم. كانوا عوالين صيفطوا كاميو واحد، صيفطوا اربعة الكاميوات. دابا غيصيفطوا جوج اخرين كاميوات كبار. اللي نطلبوه هو ان شاء الله تكون الطريق سهله، لان المساعدات ماشي الناس ما باغينهمش يوصلوا، ولكن كاينه صعوبة في الطريق وكاين بزاف ديال الحوايج. حنا املنا في الله كبير انهم يوصلوا ان شاء الله. الله يجازيكم بخير، ومازال تقدروا ديروا الخير، مازال تقدروا ديو الاجر. غدا ان شاء الله في نفس البلاصة في ال dépôt ديال البركه، جمعية البركه، غيبداو مع 10 الصباح. ان شاء الله غادي نكون تما. هادشي اللي كاين، شكرا بزاف. لا عرفتي علاش؟ شوفوا، بغيت نقول واحد الحاجه، هنيئا لينا ببعضياتنا، قسما بالله. عرفتوا، جيت كنتقدى حيت ان شاء الله غادي نشدوا الطريق اليوم، و تفاجأت وتبورشت بكمية الناس اللي باغا تعاون، tellement، شوفوا، tellement انا غير كندور كندور باش نتقدى، كاين اللي كيجي: رجاء غادية عافاك، بغينا نصيفطوا معاك عافاك، وكتحشم تقول لهم لا. sincèrement، الخير ما يمكنش تقول ليه لا. عرفتوا، واحد الاجواء زعما هنيئا للمغرب بالشعب ديالو. شكرا لكل واحد تيحاول يدير. شوفوا، ماجدة حتى هي جابت لينا، قالت لك قبل ما تشدوا الطريق ولا بد تجيو خذوا. سبحان الله، والله تشوفوا، والله حتى المغاربه بزاف. شوف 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 شوف. الفاميلا ديال كازا اللي غادي يقدوا يعاونونا. حنا دابا غاديين لاتقداو ديال عين السبع، نتلاقاو تما باش ما قدرتوا تبرعوا بحوايج، بمانطات، بماكله، ولكن الماكلة اللي كتكال داك الساعه، ماشي الطحين والسميده وداك الشيء، الماكلة اللي غادي تتكال سهله. نتلاقاو في اتقداو ديال عين السبع. الناس ديال كازا، صيفطوا هاد la story لكاع الناس ديال كازا اللي باغيين يعاونوا وما عارفينش اولا ما قادرينش. حنا غادي نتكلفوا، غادي يجي عندنا transport ديال ارامكس، غادي نعمروا فيه وغادي نمشيو للبلايص اللي مازالين لحد الان ما وصلوش لعندهم، ما وصل عندهم حتى واحد، وما وصلش لعندهم حتى الماكله. الناس اللي كينقدوا ما عندهم لا ماكله لا ما لا حتى شي حاجه. donc نتلاقاو، انا غادي نكتب لكم هنايا اتقداو ديال عين السبع. ها انتم الفاميلا، ها حنا دابا في اتقداو. هادشي كامل غادي نستفوه في الرموك، مازال الناس لداخل ولا مازال الناس كيوصلوا. حنا في اتقداو ديال عين السبع. اي حاجة قدرتوا تعاونوا بها، اي حاجة راه غادي تنفع بزاف، غير جيبوها. شوفوا، تبارك الله، التبرعات مازالين كيوصلوا. حنا كنا بغينا نمشيو لسيدي معروف، ولكن مازال الناس كيجيو لهنايا، donc غادي نتسناو غير بيد ما نكملوا. في les messages كلشي كتقولوا لي تسناونا، حيت حتى تقداو لداخل خدتلاو بزاف د الحاجات، donc خصنا نبدلوا البلاصه، غادي نمشيو لسيدي معروف.